لك ان مش انت لوحدك اللي مش عارف اجابة السؤال ده. انك تاخد قرار هتدخل علمي او ادبي او حتى قرار انت هتشتغل ايه من القرارات اللي مش سهلة ابدا ان انت تاخدها، ومحتاجة وقت كتير وتفكير كتير. واهم من كده محتاج تبقى عارف نفسك كويس قوي، ايه الحاجات اللي انت بتبقى متحمس قوي وانت بتعملها، وايه الحاجات اللي بتقدرك بقى وبتبقى زهقان قوي وانت بتعملها، وهكذا. في الفيديو ده هنسهل عليك الموضوع وهنديك شوية تيبس تساعدك تتعرف على المعلومات دي وتحطك على اول الطريق.